الفرحة الكبيرة بتكون وقت بتشوفوا إنه ابنكم طلع من المشكلة. في فرح لا يوصف مقابل هالشي كله، بتنسوه هيك شخطة قلم. وعندي إحساس غريب جواتي بده يشفى. الحمد لله ابني صار إنسان جديد، كتر خير ربنا. فرحت كثير وما صدقت. بس ممنوع تيأس، ممنوع، ممنوع.